في الوقت ده المسرح كان واحد من أهم الأدوات الفنية، ويمكن في وقتنا ده شبه منصات الستريم وشبه اليوتيوب وشبه التلفزيون. أعمال نجيب الريحاني كانت علامة فارقة مع الناس، وعلي الكسار كان بيقدم شخصية عثمان عبد الباسط، الراجل الشعبي الطيب اللي الناس شايفاه في كل شارع حواليها. في وسط كل ده الكاميرا كانت بتدور لأول مرة. السينما بدأت في مصر سنة 1896 بعروض صغيرة في الإسكندرية، لكن الإنتاج الحقيقي بدأ في العشرينات، وبالذات على إيد محمد بيومي، الراجل اللي ممكن نقول عليه أبو السينما المصرية. محمد بيومي ما كانش مجرد مصور، ده كان مؤمن إن مصر تستحق السينما تخصها. الراجل ده درس في أوروبا، ولما رجع أسس أول شركة إنتاج مصرية وأول استوديو تصوير في جاردن سيتي اسمه استوديو مصر فيلم، قبل حتى ما يتأسس استوديو مصر اللي نعرفه دلوقتي. بيومي صور فيلم برسوم يبحث عن وظيفة سنة 1923، وده مش بس أول فيلم مصري كوميدي، ده أول فيلم بيعرض شخصية مصرية حقيقية، المصري اللي بيجري ورا لقمة العيش بس بيضحك رغم كل حاجة. وده بيقول لنا إن الضحك في حياة المصريين غريزة مهما كانت الحياة مستحيلة.